إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا والآباء والأمهات والضيوف المختلفة وجميع الحضور، نحييكم ونرحب بكم جميعا، شرفتم حفلنا ولبيتم دعوتنا رغم مشاغلكم الكثيرة، فلكم منا وافر الشكر والتقدير وجزاكم الله خيرا. حفلنا الكرام نحييكم تحية من القلب يضيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحفل الكريم، ضبتم مضاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، ونشكركم بمشاركتكم فرحة يومنا هذا، ونخص بالشكر بعد الله لأهل الخير الذين ساعدونا ببناء هذا المركز الجميل، وفقهم الله وجعلها في ميزان حسناتهم. ثم نخص بالشكر دكتور شيخ شجاع حفظه الله ورعاه، الذي كان سببا ببناء هذه المدرسة في قريتنا هذه، فألف شكرا لك أيها الشيخ. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لما فيه الخير والصلاح. ضيوفنا أهلا وسهلا ومرحبا بكم بأيدي مفتوحة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا يضيق عنا إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، خطبتنا اليوم تتعلق أهمية العلم وفضله، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى وتفقهوا في دينكم، فإنه من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. أهلا بكم أهلا بكم أهلا بكم أهلا بكم يا أولياء أمورنا، شرفتم حفلاتنا يا مرحبا بضيوفنا. أهلا بكم أهلا بكم يا معهدي، علمتني علما يزيد هدايتي والبيت يرعى صحتي، فكلاكما لسعادتي. أهلا بكم أهلا بكم يا والدي، ربيتني وبحسن عدفك صنتني، شكرا إليك معلمي أنت الذي ثقفتني. أهلا بكم أهلا بكم، العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل. علماء بني قومي عرفوا تحويل الأصعب إلى الأسهل، علماء لهم عقل يمني بالعلم طريقا للأفضل، قد رحلوا في الفلك العالي في الأرض لهم عقل يرحل، قد وفق ربي علماء قد جعلوا دنيانا أجمل. العلم سؤال وجواب، فاسأل في العلم ولا تخجل، فالعلم هو العقل الداعي في كل مجال أن تسأل. مدرستي أحبها حبا يليق فضلها، ولي عموم نفعها للناس في رحالها، أحفاظها أصولها ما دمت في أحضانها، تمدنا بعلمها ونجتني نوالها، تبدد بنور هذا ظلام الليل
أبنائها ومن يدير شأنها معلمون جندها ونحن من قمارهم أباء من أعلامها اكرم بهم بحبهم فإنهم رسولها.